Salam alaikum. Aujourd'hui, غادي نديرو l'enrobage et calage des armatures. L'enrobage et calage des armatures. Donc l'enrobage شنو بعدا كنت شرحتو لكم c'est les aciers doivent être protégés des agressions extérieures. هذيك ندرسها لكم. Il faut pour cela respecter une distance, هاد la distance l'enrobage. وهاد la distance varie de 1 à 5 cm. La distance varie de 1 à 5 cm. شنو هاد la distance? C'est هاد la distance اللي جات ما بين la surface de béton, c'est-à-dire la surface de béton, et l'armature la plus proche. L'armature la plus proche هو le cadre. Donc la distance اللي جات représente l'enrobage représente la distance entre la surface de béton et l'armature la plus proche ou le cadre de la distance. Donc de la distance il y a l'enrobage. De la distance il y a l'enrobage qui est verticalement et horizontalement. Donc l'enrobage protège les armatures contre la corrosion, protège les armatures des agressions extérieures, donc il protège les armatures contre la corrosion. Les armatures ne s'attaquent pas les agressions extérieures. هنايا غادي نشوفوا le calage des armatures. C'est quoi un calage? Calage des armatures. غادي نشوفوها هنا في هذا الشيما. Calage, ce sont des cales qui يتحطوا تحت من les armatures, des petites pièces qui يكونوا en béton ولا en plastique qui يتحطوا تحت من الكادرياج ديال les armatures كي باش هاد l'armature تبقى تشد لا بوزيسيون ديالها في لو مومون ديال الكولاج ديال البيطون. هاد الكادرياج ديال لي زارماتور كيبقى في لا بوزيسيون انيسيال ديالو. لا ميم شوز فيرتيكالمون كيدارو فيرتيكالمون باش هاد لارماتور تبقى في لا بوزيسيون كيدارو فيرتيكالمون. هاد لي كال كيتسمى كالاج ولا كيتسمى كال ولا كيتسمى ديستانسور. اما كيتسمى كال ولا ديستانسور كيدارو باش في لو مومون ديال الكولاج ديال البيطون هاد لي زارماتور هاد الكادرياج ديال لي زارماتور reste dans sa position initiale ou garde هاد l'enrobage ne change pas. كتبقى لا ديستانس ديال l'enrobage. هاد لي كال هما حطيتهم هنايا شفتو بالكرايون كيجيو تحت من لي زارماتور باش لي زارماتور في المومون ديال الكولاج كيبقاو في لا بوزيسيون انيسيال ديالهم. هاد لي كال كيكونوا بحال هكا. انا غادي نحاول نطرسي كاي صغيورين كيكونوا او بيان عندهم بزاف تاع لي فورم ما عندهمش ان سول فورم كيكونوا صغيورين اون بيطون ولا اون بلاستيك وكيتحطوا تحت من هذيك الكادرياج ديال لي زارماتور. كيتحطوا تحت من الكادرياج ديال لي زارماتور كيتحطوا دي كال بحال هكا. كيتحطوا دي كال ما عنديش كيفاش نديسيني حيت كيتحطوا دي كال تحت من الكادرياج ديال لي زارماتور. هما هادوك لي كال هما اللي كيشدوا هذاك الكادرياج باش هاد الكادرياج ديال لي زارماتور ما ينزلش في المومون ديال الكولاج ديال البيطون كيبقى في لا بوزيسيون انيسيال ديالو. هاد لي كال سون دي بيتيت ديمونسيون صغيورين صغار دي بيتيت ديمونسيون كيتحطوا تحت من هاد لي زارماتور باش كيشدوا بهم هذاك باش لارمات هذاك الكادرياج كيبقى في لا بوزيسيون هذا كيتسمى او بيان ديستانسور او بيان كال. هاد لوبيراسيون كتسمى كالاج. انا جبت هاد الفيديو على قبل باش نوريكم هاد الكالاج هو اللي كيخلي لينا لونغوباج كي غارد
لي ديمونسيون ديالو كيبقاو اكزاكت ديال لونغوباج. كيبقى هاد لونغوباج هو هذاك، ما كيتغيرش لينا لونغوباج. وهاد الكادرياج ديال لارماتور ما كتبقى فيكس لا فيرتيكالمون ولا اوريزونتالمون. دونك هادوك لي كال كيجيو تحت من في لو مومون ديال الكولاج ديال البيطون. دونك في الفيديو الماجي نكمل لكم لا بارتي.